المعاصي والذنوب قبل أن ننتهي من هذه الدنيا. عمرنا عمر قصير ليس في الدنيا بقاء، أعلنوها اليوم هيا، توبة تمحو الشقاء، توبة تمحو الشقاء. اي والله، توبوا هنا قبل ان تتوبوا هناك. اخواني، التوبة هنا سوف تنفعك. اذا تبت يبدل الله عز وجل سيئاتك الى حسنات. الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.